سلام. اليوم جبت لكم وصفة كباب عاصمي مجمر، الله الله، بنين وساهل ما يديش كامل الوقت. تبعوا معايا الوصفة، نبداو على بركة الله. هنايا درت شوية سمن شوية زيت، خليت الدجاج تاعي يتقلى. من تقلى لي كامل درت حبه بصل مرابيه، درتها تاني تتقلى. من دبال لي كاع داك البصل وطاب شوية داك الدجاج، درت شوية قرفه، شوية فلفل كحل، كيري دجاج، ودرت شوية ملح. ومن بعد هنايا درت الماء. كي درت الماء خليتهم يتجمروا. من بعد درت هنايا الحمص، كان déjà طايب نص طياب، خليته يطيب. كي طاب لي كاع نحيت داك الدجاج، فتتو وعاود حطيتو. وكنت déjà قليت البطاطا des rondelles شوية كبار، انايا راني حطيتها معاكم. خليتها تشرب شوية ديك la sauce. ومن بعد درت شوية معدنوس ودرت 3 حبات بيض، اختياري اختياري على حسب الكمية اللي عندكم. كي درت 3 حبات بيض اغلقت عليها وخليتها شوية طيب لي، يطيب كاع داك البيض. وهنايا دوك تشوفوا معايا كيفاش غادي تجيكم معسله الله الله، وتجي بزاف بنينه. سيوها وردوا لي بالخبر، وفي الاخير نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.